Bonjour chers élèves, chers apprenants de tronc commun. Voilà, on est de retour cette fois-ci avec la nouvelle fantastique Le Chevalier Double de Théophile Gautier. نحن عدنا وهذه المرة مع الفارس المزدوج ديال Théophile Gautier. Donc on va travailler sur cette nouvelle étape par étape, mais en premier lieu on va travailler sur l'incipit. On va citer les personnages puisque l'incipit, l'auteur nous donne les personnages, le cadre spatio-temporel. Donc on va travailler sur les personnages principaux. Ensuite je vais donner une vue panoramique concernant le schéma narratif et un petit résumé, mais on va revenir par la suite pour plus de détails. Donc on commence notre travail. يعني سنعود مرة أخرى مع المزيد من التفاصيل بخصوص الشخصيات الرئيسية بخصوص شيما ناراتيف وكذلك التلخيص أو المختصر ديال هذا لا نوفيل فانتاستيك. Donc on commence comme je vous ai dit par l'incipit. l'incipit يعني هي البداية لو ديبي اللي كيبدا به دائما الكاتب باش يعطينا العناصر الأساسية اللي كيكونوا في هذه البداية اللي هما الشخصيات والإطار المكاني والزماني. دونك سو باساج سو سيتو او ديبي كما قلت لكم، بمعنى هذا المقطع او هذا المقتطف دائما يكون في البداية ديال القصة. هو شنو كيعطينا فيه لو ناراتور بريزونت، يقدم لنا الشخصيات الرئيسية وكيقدم لنا لو كادر سباسيو temporel, le cadre spatio-temporel, l'état zamani ou le makani. Donc pour les personnages sur lesquels on va travailler ou bien que nous présente le narrateur, le narrateur, on va dire le conte, on va dire Edwidge, et aussi on trouve l'étranger. Donc voilà, sur ce tableau on va apprendre beaucoup de choses. Donc pour l'auteur, on a les personnages, on a le portrait physique et moral ديالهم. Pour l'auteur c'est Théophile Gautier. هذه بالاسئله اللي كطرح ديما في الامتحانات وخص ردوا لها البال، يعني لا دات نيسونس لا دات دو ديسي ديال لوتور، تاريخ الولاده وتاريخ الوفاه. دونك il est né le 30 août 1811، décédé يعني توفي le 23 octobre 1872. publié هذه من parmi les questions حتى هما اللي كيكونوا في l'examen. Donc il faut faire attention ولا في évaluation ولا في contrôle en classe. هنا كيقول لك لا دات دو بريزونطاسيون اي لا دات دو بوبليكاسيون. حنا عندنا هنا لا دات دو بوبليكاسيون يعني تاريخ النشر او الاصدار، انها صدرات او نشرت بور لا بروميير فوا لاول مره en juillet يوليوز 1840. On passe maintenant pour les personnages. Donc on a parlé de l'auteur, la date de parution de la publication de la nouvelle. Maintenant on passe les personnages principaux de cette nouvelle. On commence par Edwidge. Edwidge, comme portrait physique, on a dit qu'elle est blonde, elle est pâle, elle est petite, elle a des petites mains, elle est amaigrie et fluette. بمعنى شقراء شاحبة الوجه، يدين صغيرتين، amaigrie ضعيفة ضعافت، وفي نفس الوقت elle est fluette بمعنى نحيلة جدا. هذا c'était à propos de portrait physique. نشوفوا le portrait moral. Il nous a dit qu'il a un terrible secret qui pèse sur son âme. يعني كتحمل واحد السر اللي كيتقل على الروح ديالها، متقل عليها بزاف ومسبب لها في معاناة نفسية. اللي تخيست حزينة واسيزا ليكار، يعني قاعدة في الهامش، ما كتدخلش في علاقات مع الاخرين لان كتحمل واحد الهم كبير. لو كونت هو الزوج ديالها. دونك لو بورتري مورال قالوا لنا فقط اللي نوبل اللي جينيرو، انسان نبيل انسان كريم اكسيتيرا، وكينتمي لطبقات الملاك. فوالا ليترونجي هذا لو بلوز امبورطون اللي غادي نركزوا عليه بزاف. دونك الى امبورطون في لو بورتري فيزيك اشنو قال الي بو رائع. انج كيقارنوا بمثابه الانج طومبي، مثابه ملك سقط من السماء. الى ان روغار سورير دو انسبيري لي فروا، عنده واحد النظرات وابتسامه تثير الرعب. اون غراس سيليغات، هذه واحد العباره كتستعمل لواحد الانسان اللي ما تقدرش تحدد، يعني كنقولوا عنده نوايا خبيثه، هي نوايا خبيثه او يضمر شرا. الي اوسي شارمون. دونك هذا ليترونجي في حد ذاته حتى هو متناقض، يعني بحال نقولوا عنده شخصيتين. هنا غادي نشوفوا من بعد علاش قلنا هذه الهضره هذه، لان ادويج لي انسانت وكما كنقولوا حنا بالدارجه المغربيه كتوحام كذا. دونك امور غادي نشوفوها ان شاء الله. دونك بالنسبه لو بورتري مورال ديالو قال لنا الى اون لونغور بيرفيد، يعني يضمر الشر، يخفي ما لا يظهر، وفي نفس الوقت سي ان بيرسوناج دوبل كما قلت لكم، يعني شخصيه مزدوجه، شخصيتين متناقضتين. لو جون دو سيت نوفيل سي فانتاستيك. لو فانتاستيك هو الغرائبي ولا العجائبي، وكانوا كيلجؤوا ليه باش يعالجوا الواقع
باستدعاء ما وراء الطبيعة، كل ما له علاقة بما وراء الطبيعة أو علم الخيال كما كنقول لا سيونس فيكسيون. دونك اون نوفيل فانتاستيك. بالنسبة لو تيب دو تاكس هنا إلي نيغاتيف أوسي ديسكريبتيف، يعني فيه الوصف وفيه لو السرد. لو ليو دو où se déroulent les événements bien sûr هو لو شاتو دو لودبروغ. لودبروغ المكان اللي كتجري فيه الأحداث ديال هاد القصة كاملة. انا غير حبينا نشيروا لواحد الملاحظه اساسيه، بان لو ناراتور ملي كان كيقدم لنا هاد لي بيرسوناج قدمهم لنا بواحد الطريقه شويه امبيغو غامضه، ما عطاناش بلوس دي ديتاي عليهم باش نعرفوهم مزيان. دونك بقات الصوره بالنسبه ديالنا كومون فا سو ريبريزونت، كيفاش غنتمثلوهم حنايا مثلا، كل واحد غيتمثل بطريقته الخاصه. علاش؟ لان هاد لو ناراتور ما قدمهم لناش بواحد الطريقه اللي هي واضحه، ولكن كاين شويه ديال لومبيغويتي، يعني كاين ديال الغموض ابروبو دي بيرسوناج. نشوفوا ميطونو هاد العناصر ديال هاد القصه الغرائبيه ولا العجائبيه فين كتجلى لينا. حنا كنعرفوا بان هاد اللون دونك اون سي اونسومبل ou bien tous que ce genre de nouvelles utilise des interrogations, utilise des mots difficiles qu'on ne peut pas comprendre facilement, donc toujours il faut se référer à un dictionnaire ou bien se servir d'un dictionnaire pour les comprendre. donc بان هاد العناصر ديال هاد القصه الغرائبيه باش كتميز هو اللي غنشوفوه كما غنقرا معكم دابا. il utilise des interrogations، كيستعمل اسئله كثيره تساؤلات، وفي نفس الوقت دي مو ديفيسيل، يعني كيستعمل كلمات صعبه الفهم انكومبريهنسيبل par le narrateur pour créer. علاش؟ لان باش يخلق التشويق بشكل زائد عند القارئ المحتمل باش يقرا هذه القصه هذه. بحال مثلا كما شفنا هنايا عندنا كنلقاو بان لوتور كيستعملنا بعض الكلمات اللي غريبه بزاف، بحال مثلا الباتخ. الباتخ هو واحد النوع ديال الاحجار الكريمه اللي كانوا كيصنعوا منها بعض المجسمات. كاين الف كما كنقولوا حنايا جني او مخلوق خرافي. كاين واحد السيبواغ هو اللي واحد لو فاز ساكري، واحد الاناء مقدس كانوا يحطوا فيه بعض المواد او بعض السمح اللي بغيت يتاخذ في الراس بان اناء مقدس، اناء كيوضعوا فيه شي حاجه اما ماء وما اشياء. كاين لي صاد غالفير هما المعاناه السبع كما كنقولوا، كتولد عند الانسان واحد مجموعه ديال الالام. بقات ويليس اللي حتى هي مصطلح يثير شويه دي ويلي، يثير شويه ديال الغرابه وديال العجب في هذا استعمال هذه المصطلحات. هذا ويلي هو كما كنقولوا باش نشرحها كما كان عندهم في الثقافه السائده ديالهم هذاك دون لا كولتور دوريجين ديالهم. كيقولك بان لوسكون فيونسي باغ اكزومبل مور ou bien est décédé avant qu'il soit marié، يعني ماتت قبل ما تزوج، واحد الخطيبه ولا مخطوبه تزوج مات قبل ما تزوج، كتبقى هذاك لو فانطوم ديالها، داك الخيال ديالها كيبقى كيدور في صعيبه. دونك هنا كيقولوا سي ان ويلي صحيح. دونك اون باس مينتونو لو شيما ناراتيف. كما كنعرفوا لو شيما ناراتيف كيتكون من 5 المراحل سانكيطاب. دونك هنايا نشوفوا لو سيتوياسيون انيسيال وكنلقاو اون فيتور مير، يعني ام مستقبليه بمعنى انها حامل، لان هذه الام هذه اللي هي ادويج لا كونتيس حامل. تريست باش كتميز قلنا الي تريست دون سون كوين، جالسه في واحد الركن منزويه بوحدها، والي تريست حزينه سوبورت اون سون بروفون ان ايمونس شاغران، اللي كتحمل بالداخل ديالها واحد الهم، واحد القلق، واحد الحزن عميق. علاش؟ اكوز ان اترونجي دو بوهيم، يعني عقاد واحد الشخص غريب اللي هو غاجاري اللي كان كيغني واحد الغناء اللي كان عنده تاثير ووقع كبير عليها. وهذا الغريب كما كنشوفوا من بعد إلي فينو اكوز دين طومبيت دوموندي لوسبيتاليتي، يعني طلب الضيافه باش يبقى عندهم، وكان له تاثير عليها وغنشوفوا من بعد هادشي. دونك اي سونتي سور ال سون افي بوزون، يعني هاد الاغاني هادي اللي كان كيغنيها هاد لو بويم على ليترونجي كان لها وقع كبير عليها هي على هاد ادويج. عندهم واحد العرافه كثير نشوفوهم كثير، شواف كما كنقولوا حنا بالدارجه المغرب ولا شوافه، كما تشوفوه العام الجاي ان شاء الله مع اونتيغون بالنسبه للوغاكل او لا غتشوفوها مع لا باطا ميرفاي الام ديالك كيفاش كانت كتمشي هاد العرافه عند لي فوايون اكسيتيرا. دونك حتى هنا هاد لو مير هذا واحد لو بريفوايون، واحد لو فوا يعني انسان يتنبأ بالمستقبل. دونك لو مير بريفوايي بار سي كالكول استرولوجيك، يعني الحسابات الاسترولوجيه ديالو que l'enfant يعني هاد ادويج ملي غتزيد عندها واحد الوليد هذا il va subir un effet double de 2 étoiles، غادي يتعرض لواحد التاثير ديال نجمتين، نجمه حمراء ونجمه خضراء، ولو انه قال في اخر المطاف كو لو
la lune que l'étoile verte, c'est elle qui va vaincre, يعني هي اللي غادي تنتصر. En même temps في هذه la situation initiale كنلقاو بان لو كونت يعني الوالد ديالو الزوج ديال ادويج espère avoir un fils qui sauvegarde la descendance, غادي يحافظ على السلالة ديال العائلة ديالو. هذا c'était juste pour la situation initiale. Maintenant, je trouve l'élément perturbateur, l'élément modificateur qui va, ou bien l'élément qui va changer la stabilité ou l'équilibre اللي عرفناه من الأول. Donc, l'enfant أولوف venu masculin au monde, يعني وحيد في هذا العالم عند الأبوين ديالو masculin est caractérisé par un double caractère. يعني عنده ازدواج في الشخصية ديالو. Il est tantôt riant, بعض المرات كتلقاه ضاحك, tantôt pleurant, بعض المرات كيبكي, tantôt doux envers le sein de sa mère, يعني بعض المرات يداعب الحلمة ولا التالي ديال الأم ديالو في مرحلة الرضاع بواحد الطريقة اللي زوينة ومقبولة وناعمة كذا, ولكن أحيانا اون لا موردون يعني كيعضها بشكل خايب, يعني كيسبب لها في ألم. يعني حاضر فيه جانبين, هو الشر والخير, وهذا هو اللي غنشوفوا لهم غير في الاخر ان شاء الله. يعني الحكمه من هذا لا نوفيل هذه, يعني بان لو مال, باش نقولها من دابا, بان لو مال لو بيان في توجور vaincre le mal. Le bien finit toujours par vaincre le mal, comme on dit. Donc les péripéties, يعني توالي الأحداث كيفاش غتجي هنا, plusieurs péripéties, on peut parler ici de plusieurs péripéties. Par exemple, on a la relation échouée avec les femmes. بالنسبة لهاد الألوف هذا, puisqu'il est double, il porte une double personnalité, il a une double personnalité, كما قال لنا داك العراف, une verte, deux étoiles, une verte, l'autre rouge, toujours il échoue dans ses relations avec la femme. يعني دائما علاقته مع النساء كانت فاشلة. ألوف n'a jamais rendu heureuse une femme. عمرو قدر يجعل شي امرأة سعيدة أو فرحانة de celle qu'on l'a aimée, يعني من بين هذوك اللي بغاوه أو لا كيبغيو. Il n'a jamais impunément regardé une femme ou une jeune fille, mais aucune de celles qui l'ont aimé n'a été heureuse. يعني ما عمرو فكر يهضر مع شي وحده وما كيتعرضش للعقاب, او الله يناقش مع شي وحده بان بغا الزواج وما يتعرضش. impunément regarder une femme ou une jeune fille, mais aucune de celles qui l'ont aimé n'a été heureuse. يعني ما عمر شي وحده كانت سعيده. علاش؟ نظرا لديك الازدواجيه الشخصيه ديالو. une fois il est heureux, une fois il est nerveux, etc. Donc aussi on peut parler ici de Brenda, malgré qu'elle est personnage secondaire. Brenda هي اللي غادي يبغي يطلبها للزواج, ولكن on va voir que va-t-il arriver. Brenda لا شاتولين, يعني واحد المنصب هذا عندهم في التراتب الاجتماعي ديالهم, لو ديسوا او رونديفو. يعني ملي جا عندها في لو رونديفو كنتحمل حتى هو العناء ديال لا طومبيت, رغم ان داك ليكوي ديالو, يعني هذاك ليكوي واحد الشخص كان موضوع في الخدمه ديالو, راه الخدمه ديالو نبهو الا كونسيي دو نو با سورتير ا كوز دو لا طومبيت, قال له ودي ما تخرجش راه العاصفه وكاين التاجر نيج. مي مالغري سا pour Oulouf il est sorti pour voir Brenda parce qu'il avait un rendez-vous avec elle. خرج باش يشوفها لقاش كان عنده وقطع الغابه اكسيتيرا. دونك غادي نشوف هذا الشيء من بعد في لي ديتاي. لا طوندي او شاتو, يعني كنتنتظروا في القلعه ولا في لو شاتو ان جينيرال. Oulouf se surprend d'entendre Brenda dire, يعني فوجئ ان بريندا كتقول له ودي ديفيت فو دو شوفاليي, قالت له تحدى وانتصر على ذاك لو شوفاليي دوبل على طوال غوج اللي عندك اللي كيعيش انت وياه, ما قدرتش تفرقوا انت وياه. يعني الصراع اللي كيعيشوا الداخل هو ذاك الانفصام الشخصيه ديالو. او جو نيكوتري جامي فو بروبو دامور, او لا ما عمري غنصنت الهضره ديالك ديال هذا الحب وهذا الزواج اللي يكون من بعد اكسيتيرا. جو نو بو با اتر لا فام دو دو زوم, قلت له ما نقدرش نكون زوجه لرجلين في الان نفسه وفي نفس الوقت. Il ne comprend rien, il sort vite de château, ما فهم والو, il n'a rien compris بالنسبة لأولوف. Donc qu'est-ce qu'il a fait? Il est sorti du château pour chercher comment résoudre cette énigme, كيفاش يمكن له يعالج هذا المشكل اللي هو لغز عنده بالنسبة له, يعني صراع داخلي عنده بين شخصيتين. Le combat بالنسبة للبيريبيسي aussi, on va voir le combat acharné avec son second ou bien son double à étoile rouge. يعني l'étoile verte ديالو هو va au duel, confronté en duel l'étoile rouge, مواجهة بين نجمتين الخضراء والحمراء. يعني هو غادي يواجه ذاته, صراع داخلي كما كنقول. Le chevalier à l'étoile rouge se retrouve extériorisé, يعني يحس براسو مهمش, ما بقاش كيخضع لدوك النزوات ديالو, دوك الرغبات ديالو, نقولوا مثلا ما بقاش كيتقلق اكسيتيرا face à Oulouf. Donc il se met à le combattre pour une raison banale, يعني ولا كيتصارع معاه, كيدابز معاه في صراع مع الثنائي ديالو
واحد من اجل سبب غير معقول كاع ما معروفش. لو كومبا ايتي اشارني اي اولوف اون سورتي فانكور، يعني كانت دمويه هذا لو كومبا المواجهه بين الشخصيتين بجوج في شخص اولوف، مي اون فان كونت سي اولوف كي سورتي فانكور، يعني هو اللي انتصر في اخر المطاف، يعني ان النجمه الخضراء انتصرت على النجمه الحمراء. هي كما قلت لكم لا مورال اللي غناخذوا جميع هي لو بيان فيني توجور بار فانكر لو مال، يعني ان الخير كينتهي دائما بالانتصار على الشر. لو دينومون يعني كيفاش تفتح هذه العقده ديال هذا النص عندنا حنايا. دونك كيفاش غتفتح العقده؟ دونك لاسكو لوف اباتو سون سوكو، يعني ملي تغلب على داك الثنائي ديالو tout est entré dans l'ordre، يعني كل الامور رجعت للمجرى العادي ديالها بالنسبه ليه. لا دوبل ايطوال نون ني بلو كون سول، هذيك النجمتين بجوج اللي كان عنده اصبحت الان واحده اللي هي فيرت، وهي علامه ديال التصالح مع الذات. صايي سيتوياسيون فينال بيان سور اولوف ريفي بريندا، يعني عاود شاف بريندا la retrouva joyeuse، لقاها فرحانه de voir devant lui devant elle un homme et un seul qu'elle pourra aimer tranquillement. ils rejoignirent alors لو بالي انصامبل، يعني حسيت بسعاده وبرفعه انها شافت قدامها شخص واحد اللي ممكن تعتمد عليه ممكن تزوج به، ورجعوا بجوج في سلام ومشاو للقصر وعاشوا في سعاده كما غنشوفوا من بعد. نشوفوا مينتونو لو بتي ريزومي كما قلت لكم باش تاخذوا فكره عامه، ومن بعد نعاودوا نرجعوا دون مانيير بيان ديتايي. دونك ليستوار كما قلنا سو ديرول دون لو شاتو دي بيي نورديك. ملي كنقولوا لي بيي نورديك اش كنقصدوا بها؟ بحال الدنمارك، النرويج، السويد اكسيتيرا، يعني كاينين في الشمال. دونك لو ناراتور راكونت ان فينومين اترونج، كيعاود لنا واحد الظاهره غريبه. لو هيرو ابولي لو كونت اولوف، يعني البطل اللي سميتو اولوف. لو كونت جو ميكسكوز هنا كاينه واحده، لو كونت اولوف ا دوبل ماليفيك، يعني شخصيته مزدوجه. L'histoire de ce double remonte au passé، يعني هذه القصه هذيك تعود للماضي. لا مير دو هيرو ابيلي ادويج فيفي دون ان شاتو، يعني كان الام ديالو اللي هي ادويج كانت كتعيش في واحد لو شاتو، ولكن ان سوار، هذا ان سوار هو ليليمون كي فا بيرتوربي لا ستابيليتي. ان سوار ان اترونجي ا دوموندي لوسبيتاليتي بور ايشابي ا اون ترومبيت، يعني كانت واحد العاصفه قويه ديال البرد وديال الثلج، وجا واحد ليترونجي كي دوموندي لوسبيتاليتي، يعني الاقامه عندهم، الضيافه كما كنقولوا. il fut reçu et resta longtemps، يعني تم استقباله في هذا لو شاتو، ولكن العاصفه طولت بزاف دونك حتى هو غادي يجلس بزاف. دونك ليترونجي كي تي بوهيمي، يعني غاجاري، بوهيمي هي غاجاري، اي ماتر شانتور، يعني في نفس الوقت كيغني. افي ان كوربو كي لويزون، يعني عنده واحد الغراب كيبريي كي باتي ا ميزور سور لوب 200 متر، يعني ديما كيكون موضوع اولا قابع الكتف ديال المعلم ديالو اللي هو هذاك لو بوهيميا. هاد لو بوهيميا هذا سيدويزي بار سي بارول سيبيلين لا جون ادويج، يعني هذيك الاقوال اللي كتجي من عنده خصوصا ملي كيبدا يغني اثرت في هاد ادويج هذا، اصبحت مسلوبه بهاد الاقوال ديالها المستلبه. ادويج كي ايتي ماريي او كونت لودبورغ، يعني مزوجه بهاد لو كونت لودبورغ. سو ديرنيي اسبيري افوار ان غارسون، يعني هاد لودبورغ غادي باغي حتى هو يكون عنده ان غارسون. سون فو فو اكزوسي، يعني حقق هادشي. لو بتي اولوف اني، يعني داك الوعد ديالو تحقق، اولوف تخلق. il ressemble étrangement au maître conteur، كيشبه لهاد ليترونجي اللي كان جا طلب لوسبيتاليتي. اولوف اني سوز اون ايطوال دوبل، يعني تزاد كما عندهم على داك سميتو بنجمتين على حسب التوقعات الاستراتيجيه كما قال، بنجمتين لون فيرت لوتر روج. لونفو اي ديفيسيل دو كاركتير، يعني هاد النجمتين هادو اثروا عليه حتى اصبح صعب الميراث، يعيش بشخصيتين مزدوجتين. دو كوم ان انج، يعني كيكون بعض المرات ظريف لواحد الدرجه كيبان بحال ان انج، يعني ملاك اترونجي كوم ان ديابل، وبعض المرات غريب بحال واحد وحش عملاق جن كما كنقولوا عفريت كما بغيتو. كونت الى 20 طون ملي صبح عنده 20 سنه اي سي بريباري بور فار لا فام كي ليمي، يعني ولا 20 عام كيفكر حتى هو في علاقات ديال الزواج ديال الحب. دونك اون سو بريبارون بور فار لا فام كي ليمي il traversa la forêt sur son cheval Mops. هنا فاش قلت لكم غادي ياخذ حتى هو المغامره وغادي يختار في الرغم العاصفه وبالرغم لو كونساي التنبيه او النصيحه ديال لي كويه ديالو، يعني ذاك الانسان اللي كان موضوع راه الخدمه ديالو، قال له ودي جلس العاصفه وكذا رغم ذلك il traversa la forêt
sur son cheval Mops, Mops, avec ses deux chiens géants. Deux chiens, Brenda pose une seule condition. طرحت له واحد الشرط واحد pour accepter l'amour de Louv. باش انها تقبل الزواج به طرحت له شرط واحد. كما قلت لكم قالت له خصك تنتصر على ذاك لو دوبل ديالك. سو ديرني دوا tuer son double. يعني مفروض عليه حاليا بالنسبه للألوف انه يقتل ذاك لو دوبل ديالو. En retournant la voir le lendemain, le héros rencontre son double. يعني تلاقى بداك لو دوبل ديالو يعني في مواجهه ذاته مع ذاك لو دوبل ديالو انفصام شخصيه. Le tue dans un combat de titan et ramène sa fiancée chez lui. يعني انه تمكن ينتصر على ذاك الازدواج ديالو ذاك الشخص المزدوج اللي كاين فيه اي ramène sa fiancée chez lui. يعني شد الخطيبه ديالو وداها عنده الاقامه ديالو. Donnant raison à la prédiction de vieux contre Lodbrog, l'étoile verte يعني هذاك التوقع ديال ذاك لا بريديكسيون التوقعات ولا التنبؤات l'étoile verte l'a emporté sur l'étrange. لأن واش قال لهم بأن ديك النجمة الخضراء غادي تنتصر على الحمراء. يعني هذا التوقع دابا وصلوا ليه. Les yeux noirs de Louv métamorphosèrent en azur couleur de réconciliation. يعني النظرات ديالو اكسيتيرا العين السوداء ديالو سور لازور الفضاء البعيد. couleur de réconciliation. La réconciliation المصالحة ولا التصالح مع الذات au grand bonheur de Lodbrog. souriant dans son tombeau et pour la paix de la Médouise. يعني حتى الاخر غادي يرتاح مثلا في القبر ديالو. Donc c'était juste une vue panoramique concernant cette nouvelle fantastique de nommé le chevalier double de Théophile Gautier. On va revenir par la suite avec plus de détails concernant le schéma narratif et on va parler aussi des résumés bien détaillés. Merci pour votre attention, pour votre écoute. N'oubliez pas, comme j'ai dit toujours, de vous abonner à ma chaîne, de me donner plus de likes, de la partager avec vos collègues et vos proches. Et n'oubliez pas, comme on dit en arabe, تفعيل جرس. Pour ceux qui n'ont pas encore abonné, n'hésitez pas, abonnez-vous à ma chaîne et au revoir à la prochaine leçon.